بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اليوم جيتكم بدرس آخر على لي كوكي. هدرنا في الدرس اللي فات على لي سيسيون، قلنا بأن لا سيسيون ما هي إلا كوكي، إلا هي حالة خاصة من الكوكي ولكن فوقاش كتسالي ملي كنسدو النافيغاسيون براوزر. إلا زدينا البراوزر جوجل كروم ولا الفايرفوكس صافي كتسالي لا سيسيون. هنا اليوم غادي نهضروا على الكوكي. الكوكي ما هي الا شنو كيطرا ليها حتى هي لا دات ديكسبيراسيون ديالها ما كيساليش ملي كنسدو البراوزر، ولكن حنا كنديروا لها دات ديكسبيراسيون، يعني واخا نسدو البراوزر كتبقى. بحال كيما شفتوا في الفيسبوك ملي كتديروا ديكونيكتي في الفيسبوك كتبقى ماشي كديروا ديكونيكتي، ولكن ملي كتسدوا البراوزر وكتعاودوا تحلوا البراوزر مره اخرى ديال الفيسبوك ما كيطلع لكمش تدخلوا لو نو ديتيليزاتور والمود باس، كيطلع ديريكت بانه كونيكتي، يعني ان لا تماك كتكون الكوكي بان تكريات واحد الكوكي وديك الكوكي مازال ما سالات الدات ديكسبيراسيون ديالها. فوقاش تسالي الدات ديكسبيراسيون ديالها هي ملي كنحيدو ديك الكوكي، يا اما كنسيبريمي ديك الكوكي من جوجل كروم يا اما كنديرو ديكونيكسيون. المهم ما عليناش، غادي تشوفوا كيفاش كنديكلاري الكوكي. غادي نستعملوا نفس الميثود ديال ولا نفس الانترفاس اللي خدمنا به في النوت يوتيليزاتور مود باس. قلنا الا كليكينا على كونيكسيون، الا لقينا بان هذاك لونو ايوب والمود باس 1 2 3 6، شنو يدير ليا؟ غادي يكري ليا واحد الكوكي. كيفاش كنكريو واحد الكوكي؟ كنديرو اتش تي تي بي كوكي بحال هكا ونانستونسي واحد لوبجي ديال الكوكي نسميو اتش تي تي بي كوكي، نديرو ايكال نيو اتش تي تي بي كوكي. انا غادي نكرييو واحد الكوكي، هاد الكوكي نسميوها مثلا كوكي 1 كوكي 1. هنايا غادي نكريينا هاد الكوكي. دابا غادي ندخلو غنعطيو لي بارامتر ديالنا ولا لي فالور، غادي نافيكتيو لي فالور لهاد الكوكي http دوت values دوت add. غادي نعطيو كتكون من جوج ديال لي بارتي. لارغيمون الاولاني كيكون فيه وهذا هو الكي، والارغيمون الثاني كتكون فيه الفاليو القيمه اللي نعطيوها. بحال مثلا بغيت ناكسيدي لهاد القيمه اللي كاينه هنايا، خاصنا ضروري هاد الكي ندخلو ليه بهاد الكي. ناخدو كي واحد نسميه واحد ونديرو هنا اي فالو بغيناها، هي تكون شين كاركتير. انا غادي نحاول كيفاش ناخد الفالور اللي هي تكس يوزر، ناخذ واحد الكي واحد اخر نحط فيه مثلا المود باس ونحط فيه اوكي. الكي الثاني نحط فيه مثلا شي شين كاركتير، ندير فيها مثلا بيانفوني مسيو بوان، نديرو بحال هكا ونحطو في هاد الكوكي. دابا عاد غادي ناجوتيو الكوكي ديالنا. كيفاش كنديرو ريسبونس، كنصيفطو واحد كوكي ريسبونس دوت كوكيز دوت اد، كنديرو السميه ديال الكوكي ديالنا http كوكي بحال هكا. هنا شنو نديرو اخر؟ غادي نزيدو لا دات ديكسبيراسيون ديال هاد الكوكي، يعني فوقاش تسالي هاد الكوكي. نفس الميثود نديرو ريسبونس، ولكن هاد المره ما كنديروش اد كوكي، كنديرو السميه ديال الكوكي، السميه ديال الكوكي اونتر كروشي. هنا مود انسيري، نحيدو هاد مود انسيرسيون. اونتر كروشي هاد مود انسيرسيون كنحيدوها من هنايا. فين كاين هاد مود انسيرسيون؟ هاي مود انسيرسيون حيدناها.
نديرو بحال هكا. شنو نسميوها؟ كوكي. كوكي واحد دوت اكسباير expires اللي فوق غتسالي. نديرو مثلا date time dot no dot add مثلا hours او لا ندير add units ونزيدو مثلا 2 دقائق. نديرو 2 دقائق تسالى، ملي كليكو على البوطونه 2 دقائق تسالى بحال هكا. يعني شنو قلنا ليه؟ الا كان غادي يدخل ليا غادي يكري لي واحد كوكي وغادي يدير لي واحد الرو دايريكت. فين يدير لي الرو دايريكت؟ لواحد الباج. هاد الباج نسميوها مثلا نديرو الرو دايريكت يمشي لي واحد الباج نسميوها مثلا كوكي دوت اي اس بي اكس. وغادي نكريو هنا واحد الباج. هاد الباج اللي قلنا بان الباج كتكون محميه في الاليمون. نديرو مثلا كوكي. هاد الباج ناخدو نفس الميثود اللي خدينا في اللوغين. ناخدو هاد الاشوان تكون هاد الباج محميه. غنحيدو من هنايا غادي نديروها في الكوكي. نشدو الباريز ديال الاشوان. نشوفو دابا كيفاش شنو كاين في هاد الباريز ديال الاشوان ديال الكوكي. كما في الدرس الاولاني هاد الباج ديال الكوكي غادي تكون محميه، يعني ما يمكنلياش ندخل ليها. الا دابا يمكن ليا ندخل ليها، ولكن من بعد من نكري الكوكي ما يمكنلياش ندخل ليها حتى تسالي. ما حد الكوكي ما كايناش. داكشي اللي غادي نديرو نفس الميثود ديال لا سيسيون. انا غادي نمشيو للكوكي، غادي ندخلو المود سيستم. هنا كنا دايرين ريموف سيسيون. نحيدو هاد لا سيسيون، نحيدو هاد البارتي كلها، ردو كومونتير. غادي نعاودو نكريو. ماشي في اللوغين، سمحوا لي ماشي في اللوغين ولكن في الكوكي. فين الكوكي؟ ها هي. غندخل الكوكي غنزيدو نديرو هنايا. هنا كيفاش غادي نديرو؟ هنا ضروري خاصنا انستاسيو داك لوبجي حيت التيب ديال هاد الكوكي التيب ديالها HTTP كوكي. نسميوه مثلا اش ونحطو نعطيوها واحد الريكويست، يعني غادي تشد طلب، غادي تريتي لنا داك الطلب اللي وصلها. ريكويست. شنو الريكويست؟ ريكويست دوت كوكيز. شنو غادي تشد لنا؟ تشد لنا السميه ديال داك الكوكي اللي خدمناه. شنو سميت ديك الكوكي؟ كاينه بالديفولت. سميت الكوكي اللي كرينا كوكي 1. غادي نمشيو ونحطوها كوكي بحال هكا وغادي نتيستي. غنقولو الا كانت الكوكي اش ايكوال نال، الا كانت نيل شنو غادي يدير ليا؟ اوتوماتيكمون غادي يصيفطني يدير ليا الريسبونس دوت ريديريكت. فين يصيفطني؟ غادي يصيفطني الباج ديفولت دوت ISPX. else غادي ندير ليه واحد ريسبونس دوت ماشي رايت ولكن دوت رايت ماشي ريديريكت. دوت رايت يكري لي هنايا دوت رايت. ندير واحد بي ار مثلا هنايا في الاول، واحد باريز HTML بي ار. نسدوها نحلوها ونسدوها هنايا ونديرو بلاس، نديرو كونكاتيناسيون وغادي نجبدو داك لي زيليمون لي فالور اللي كاينين هنايا اللي كاينين في الديفولت. عيطنا ليه في الديفولت هاد الفالور هادي اللي كاينه في التكست وهاد الفالور بيانفوني. غادي نقول ليه نجبد ليه هاد الفالور كي 2 كا 2 كا 1. كيفاش كنديرو هاد القضيه؟ كنديرو ريسبونس، كنديرو سمحوا لي
ديجا درنا الريكويست، يعني ديريكت غادي ندخلو اش دوت فاليوز دوت جيت، هكا باش كنجبدو بالجيت وكنديرو السميه ديال الكي. قلنا نبداو بالكي الثاني، هنا نديرو بيانفوني ونديرو بلاس ونديرو نفس الميثود اش دوت فاليوز دوت جيت ونديرو السميه ديال الكي الثاني. كي ماشي واحد والكي واحد ماشي جوج. دابا غادي نتيستيو، غندخلو جوجل كروم. غنلاحظوا هنايا الا درنا مثلا شي سميه بحال هكا، شي تخربيقه ولا شي تخربيقه، شنو غادي يدير؟ غادي يدخل مود باس انكوريكت. الا دخلت ايوب وغادي ندير واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة، غادي يدخل ليا بيانفوني مسيو أيوب، يعني تريكيبيرا ليا داك الفالور اللي كاينه في داك الكي الثاني والكي الأولاني. وهاد الباج بروتيجي، فوقاش تسالي هاد الباج ما تبقاش بروتيجي؟ منين تسالي جوج دقائق. غنشوفو هنايا 18، يعني في 20 غنشوفو واش تسالات الكوكي ولا ما تسالاتش. هنا كما قلنا في الاول بغينا نشوفو الكوكي، كنمشيو لهنايا كنمشيو للبارامتر، كنهبطو بارامتر افونسي، بارامتر افونسي هكا، كنمشيو بارامتر دو كونتوني، كنمشيو للكوكي، كنمشيو لافيشي لونسومبل دي كوكي. هاد الكوكي عندها لوكال هوست. لاحظتوا واحد الحاجه، غادي ندخلو على الكوكي اوتوماتيكمون ندخل للكوكي 1، ها هي السميه ديال الكوكي، لو نون ديال الكوكي كوكي 1. شنو فيها؟ عطاتني هاد كونتوني ايوب مستر هكا. لاحظتوا واحد الحاجه، هنايا باقي مريزيرفيا. لاحظتوا واحد الحاجه، واخا نخرج ونعاود ندخل ندير كنترول، ندير لوكال هوست، مازال ما وصلتش 20، غادي نحيد وغادي نعاود ندخل. تسمحوا لي انايا غادي نريزيرفي. شنو ريزيرفي؟ الكوكي. دابا انا تعاود تكومبيلا ازيرو، يعني غادي نشدو من هنايا وغادي نديرو ديال الكوكي، نديرو ايوب، نديرو هنايا واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة، بلا ما ندخلو ديك الكوكي. هنا دخلنا الكوكي. لاحظتي واحد الحاجة، واخا نخرج واحد مازال جوج دقائق، حيت غادي تعاود جوج دقائق حيت كومبيليت مرة أخرى، غتعاود جوج دقائق، يعني حتى 22 عاد تسالي الكوكي. غادي نعاود ندخل، ما كوبيتش واقيلا اللين، ما كوبيت السيرفر، ما كوبيتوش واقيلا، ما كوبيتوش. شنو سميت السيرفر؟ غندخلو ليه ديريكت، يقدر يكون باقي هنايا. نديرو اللوكال وهذا، ندخلو ماشي الهوم ويب فورم، لا ندخلو لهاد الكوكي، يقدر يدخل ليها. ما حدنا مازال ما سدينا السيرفر، غادي نديرو كوبي، كيقدر يدخل لها واخا سدينا البراوزر، ماشي بحال السيسيون. في السيسيون كنسدو البراوزر صافي كتسالي ديك الكوكي، ولا كتسالي لا سيسيون، ولا ما كيقدرش يدخل ليا لهاد الباج اللي بروتيجي. شوفوا جوج دقائق تسالي وغادي ندخلو ونشوفوا واش غادي تهدي. مازال يعني تتوصل 22. نخليو توصل 22، غادي نديرو اكتياليزي وغادي نشوفو واش غادي يبقى لنا في هاد الباج هادي اللي بروتيجي. كنحاول نتقل في الشرح غير باش كلشي يستوعب وباش تمشي الامور بشويه وتقدروا تعاودوا. دير اكتياليزي، هاهي مشات
يتسالى 2 دقائق. دابا غادي نشوفو البارتي ديال ديكونيكسيون. غنشدو نشوفو البارتي ديال ديكونيكسيون. غادي ندخلو قلنا الكوكي، غنزيدو هنا واحد البوطون، غادي نزيدها بمود اسيستون باراغراف ولا شي حاجه بحال هكا، وندير في لافيشاج نمشي للبواط اوتي، ندير البوطون غادي ندير لوك اوت، ندير لا تكست لوك اوت، ميهمناش الاي دي دابا. لوك اوت بحال هكا غادي ندخليها هنا. يكفي انني شنو ندير؟ لا بغيت نسد لا سيسيون ديالي، ايوا كندير ريكويست. شنو ندير هنايا؟ ندير ريسبونس دوت كوكي دوت اكسباير equal dot time دوت نو. هكا كنسدوها. يا اما كنسدوها هكا، شنو كنسدو؟ كوكي الحاليه، هاد الكوكي. الا كانوا عندنا بزاف ديال لي كوكي يكفي اننا نديرو ريسبونس دوت كوكي دوت كلير بوان فيرغول، وهكا كتسد. نخدمو غير الطريقه الاولانيه، سيبريميو هاد الكوكي، بعد نديرو رو ديريكت ريسبونس دوت رو ديريكت ديفولت. وغادي نشوفو دابا. ندخلو السمية أيوب 1 2 3 4 5 6 أو دخل. دابا الكوكي ما حتى مازال ما تساليش، حيت تسالي 2 دقائق، ولكن يمكن لي نساليها بلوك اوت. كي ساليت لوك اوت شتي الكوكي تسالات، تمحات الكوكي. نمشيو نقلبو هنايا. نشوفو الكوكي مفيش شي رونسومبل الكوكي. نشوفو لوكال هوست وكنلقاو السمية ديال داك الكوكي. حتى لهنا غادي يكون سالا الدرس ديال اليوم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.